بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. بإذن الله النهاردة وفي هذا الفيديو بشرح آه، طريقة مبسطة وسهلة لتثبيت برنامج محاسب المختار. بتفتح المتصفح عندك من خلال هذا الرابط، بإذن الله هحطه أسفل الفيديو. بتحمل الموقع بتاعنا على شبكة الإنترنت، بتنزل تحت خالص كده، بتحرك، بتلاقي فيه هنا قسم التحميلات. هنا بيقول لك تحميل ملف تثبيت البرنامج 64، وهنا تحميل الملف 32. المقصود طبعا ب 64 و 32 هي نواة الويندوز اللي محطوطة على الجهاز الكمبيوتر بتاعك. طيب، بنقدر ازاي نعرف النواة بتاعة الجهاز؟ بنيجي كده على هذا الكمبيوتر او ماي كمبيوتر ايا كان الويندوز الموجود عندك، وبتقول له خصائص. بتلاقي هنا بيقول لك ان الويندوز اللي انا مركبها هنا 32 بت. دي ويندوز انا حاططها للتجارب، يعني انا طبعا عاده بستخدم 64، خصوصا ان الرامات عندي عاليه، يعني 8 جيجا، فيناسبها اكتر 64، لكن ديت انا عاملها للتجارب وحاطط عليها ويندوز 32. طب انا كده عرفت ان النواه بتاعتي 32. ارجع بقى للملفات، بلاقي هنا الايه تحميل الملف 32، وفي طبعا شرح هنا بيقول لك ايه بعد تحميل الملف هتفك الضغط عنه، هيطلع عندك ملف اسمه سيتاب 32 داخل، او مجلد اسمه سيتاب 32. داخل المجلد هتلاقي بقى ملف اسمه سيتاب 32، هتضغط عليه وبتمشي بقى الخطوات التالي. الموضوع سهل خالص. هنبدأ بايه؟ بالتحميل. طبعا هتختار بقى المكان، انا هحطه مثلا على سطح المكتب اهوت. هقول له ايه؟ نزل الملف على سطح المكتب. هوقف الفيديو على ما يتم التحميل. طبعا سرعة التحميل بتتوقف على سرعة النت عندك. انا هنا يعني النت بتاعي كويس، مش وحش، والحمد لله، يعني ايه في سرعة في التحميل. بس مع ذلك عشان الفيديو ما يطولش هوقف التسجيل الى ان يتم التحميل. يعني الى ان يتم التحميل احنا تقريبا وصلنا اهوت لاكتر من التلت. كنت عايز اشير لبقية الملفات اللي موجودة هنا على الموقع، ايه استخدامها، امتى بتستخدمها، وايه الفايدة منها. طيب، طبعا عرفنا الملفين دول، ده اللي عنده 64 وده اللي عنده 32 بالنسبة للنواة. هنا بقى بيقول لك تحديث محاسب مختار يدويا للمطورين فقط. لان احنا طبعا الملف التثبيت ده بينزل على فترات، او بيتحدث على فترات، او انا ممكن يعني حتى هو ده ممكن يكون الاساس ما يتغيرش، وباستمرار في تحديثات. طبعا التحديث بيجي لك اصلا بشكل يعني هوائي او اوتوماتيكي، يعني زي نقدر نقول كده. طالما انت بتستخدم البرنامج بيجي لك رسالة. يعني انت لو بتستخدم البرنامج وحصل ان في تحديث جديد رفعناه، بيجي لك رسالة تنبيه داخل البرنامج نفسه ان في تحديث، بتقدر انك انت تحمل التحديث من داخل البرنامج نفسه. لكن لو انت النهارده يعني عايزين نقول ايه برضو، التحديثات اللي هي بتترفع على الموقع عندنا بتتم بشكل برضو ايه مش قريب. يعني ممكن التحديث ما بين التحديث والتاني شهر، شهر ونص، شهرين، على ما بيكون في مجموعة أشياء جديدة. لكن احنا أول بأول وباستمرار بيبقى في تحديثات بشكل ايه جزئي، وبتضيف ميزات في البرنامج. في الحالة دي لو انت محتاج او انت يعني تحب انك تشارك معانا أول بأول هذه التحديثات، بس ليه احنا ما بنرفعهاش بشكل مباشر؟ عشان ممكن يكون فيها لسه أخطاء ما اختبرتش يعني. في الحالة دي لو انت تحب تكون كمطور معانا وتختبر معانا التحديثات اللي هي بنعملها بشكل تقريبا يومي، تقدر انك انت تلاقيها هنا في المكان ده، تحملها. وطريقة طبعا الايه التحديث انا مذكورة هنا. هو في طبعا طريقة، يمكن احنا عملنا طريقة ابسط من كده، هبقى اغير ان شاء الله في وقت لاحق الشرح ده، واقول لك تتحدث ازاي بشكل يدوي وبشكل ابسط من الحالي اللي موجود في هذا الشرح. طيب، الجزء ده بيقول ايه؟ بيقول تحديث تقارير الطباعة اكسس. ايه المقصود بيه؟ طبعا احنا عاملين تقارير الطباعة على الاكسس نظام الفاست ريبورت، يعني هو شبيه بالفاست ريبورت، بحيث انك انت بتقدر تصمم التقرير زي ما انت عايز بالشكل الملائم ليك، وبتغير فيه بالشكل اللي يريحك يعني. طيب، هل انت لما بتثبت البرنامج سواء من هنا او من هنا، هل ملف التقارير ده مبيبقاش موجود؟ لا، بيبقى موجود، بس هو موجود لحد تاريخ معين. طيب، ما احنا باستمرار بنحدثه،
بنضيف نماذج جديدة، بنغير في التصميم. في الحالة ديت لو انت عايز تتابع التصميمات الجديدة بتاعت التقارير، يبقى في الحالة دي لازم تحمل من هنا. تحمل من هنا. بس طبعا لما بتحمل انا ما بفضلش انك تعمل استبدال للملف كله. ليه؟ لانك ممكن تكون لما انت سطبت البرنامج عندك فانت عملت نماذج معينة ليك، يعني انت عدلت في نماذج التقارير بشكل معين انت محتاجه. بالتالي لو انت استبدلت الملف اللي هينزل من هنا بالملف القديم اللي عندك، هيضيع الشغل اللي انت كنت عامله. طب الحل ايه؟ الحل انك تبقى عارف ايه الجديد. يعني انت لما تفتح او تنزل الملف الجديد هيبان عندك ايه الجديد، وممكن يكون باين من خلال شرح الفيديوهات اللي انا بعملها على اليوتيوب اول باول ان في وظيفة معينة احنا ضفناها، وفي تقرير احنا عملناه لها او يخصها. في الحالة دي انت ممكن تعمل عملية تطعيم للملف القديم اللي عندك، تفتح الملفين الاكسس سواء اللي موجود عندك قديم او جديد، وتاخد بالكوبي والبيست، تعمل كوبي من الجديد والبيست تحطه في الملف القديم اللي عندك. هتلاقي الاضافات اللي احنا عملناها قدرت انك انت تنقلها او قدرت تستفيد منها في الملف القديم بتاعك. طيب الجزء ده بيقول ايه؟ بيقول تعريف رخصة الشبكات. في حالة الناس اللي هي تبقى عندها البرنامج كشبكة، في الحالة دي بيحتاج الملف ده ينزل لازم على السيرفر عشان خاطر بقية الأجهزة تتعرف على السيرفر أو تتعرف على الدونجل ده لو أنت عندك دونجل شبكات يعني. لكن لو أنت مستخدم دناجل فردية، لا خلاص أنت مش محتاج الملف ده، لأن في الحالة دي خلاص كل دونجل بذاته على الكمبيوتر الخاص بيه خلاص هو عليه التفعيل بتاعه. لكن لو انت دونجل شبكات وعايز ان يتم التفعيل على بقيه الاجهزه المتصله بالسيرفر، يبقى لازم الملف ده يكون نازل على السيرفر. طيب اخر حاجه هنا عندنا اداه الاتصال بملف التقارير. ايه المقصود بيها؟ التقارير زي ما احنا قلنا معموله على اكسس اللي هي التقارير دي، عشان ترتبط بقاعده البيانات نفسها اللي هي الاس سي كيو ال سيرفر، لازم يبقى عندك حاجه اسمها الاكسس داتابيز انجن دي. طيب هل هي مش موجودة هنا لما بننزل الملف او بنسطبه لأول مرة؟ لا موجودة. ده دي اللي هو ايه يعني ممكن تكون لأي سبب اتحذفت او حاجة، يعني كان نظام ترميم ليها. يعني لو فيها مشاكل ولا حاجة عندك بعد انت ما سطبتها، ممكن تنزلها من هنا مرة تانية وتبدأ انك انت ايه تحطها داخل الفولدر بتاع البرنامج. وهي ليها طريقة تسطيب، يعني تسطبها خلاص خلص الموضوع، تسطيبها سهل يعني. طيب كنت عايز الفت بقى النظر، احنا كنا في الاول نظام التسطيب القديم كنا بنقول لازم تحمل الاس كيو ال سيرفر 32 او الاس كيو ال سيرفر 64. حاليا مع النظام الجديد لا، ما عادش في ضروره للكلام ده، لان الملفات دي موجوده داخل المجلدين دول اللي احنا هننزلهم، سواء كانت الويندوز عندك 64 او 32. التحميل تقريبا خلاص بقى في النهاية اهوت زي ما هو مكتوب كده 43 ثانية. برضو انا هوقف الفيديو الى ان ينتهي التحميل ونبدأ نكمل الخطوات. الحمد لله التحميل اكتمل وظهر الملف عندي على سطح المكتب اهوت. خلاص انا ما عنديش محتاج المتصفح في حاجة. بنعمل بس بنقدر احنا نقول اهو، نقول له استخراج، هنقول له استخرج لنا هنا اهوت، فبيعمل استخراج الملف المضغوط، بيطلع عندنا الفولدر ده زي ما انا شارح بالظبط ايه على الموقع بتاع البرنامج عندنا اهو. بندخل جواه بنلاقي عندنا الملف ده اللي هو سيت اب. موضوع بسيط خالص، دبل كليك عليه بتظهر عندنا الشاشة دي. بنقول له التالي، بنقول له قرينا الشروط التالي، بنحط اسم مستثمر البرنامج اهوت، نقدر نحطه بالعربي عادي. هنا نقدر نقول المختار سوفت للتصميم. تمام. ممكن انسخ دي كده، هحتاجها بعدين واحنا بننشئ الفولدر او الملف بتاع الداتا. هنقول له التالي. هنا بقى بيقول لك ايه انت عايز تسطب فين. انا هنا بقول له عدي عادي جوه الفولدر اللي اسمه MKR، وهنا بقول له انشئ لي اختصار على سطح المكتب واختصار في قائمة بدء التسجيل. هنا بقى لازم نحدد انت دلوقتي عايز تنصب البرنامج على الجهاز ده كجهاز سيرفر ولا جهاز فرعي. ايه المقصود او ايه الفرق بين الاثنين؟ جهاز سيرفر يعني معاه قاعدة البيانات بتاعته، حتى انت لو ما عندكش شبكة ففي الحالة دي لازم تختار الخيار ده.
بما انك انت هيبقى عندك داتا، هتحب تنشئ داتا عندك على الجهاز نفسه، يبقى لازم تنزله كسيرفر. طيب امتى بختار الخيار ده؟ وطبعا لما بختار الخيار ده هو ما بيستطبش بقى الاس كيو ال سيرفر، وبيكون التسطيب سريع جدا. ده في حاله الاجهزه الفرعيه اللي هي بتتصل بالايه، بالسيرفر. حاليا انا هسطب كسيرفر، بقول له ايه، تنصيب. يعني باذن الله الموضوع سريع، ما بياخدش وقت زي ما احنا شايفين. تسطيب البرنامج نفسه ما خدش اي وقت. حته بقى هنا بقى بيقول لك بقى يتم الان تنصيب الاس كيو ال سيرفر، دي اللي بتاخد وقت شويه. يعني لو بصينا للساعه، للاسف الساعه مش ظاهره. يعني احنا ممكن نحسب مع بعض حتى الوقت. انا باصص في الموبايل اهوت، يعني دلوقتي الساعه 5:16. هنشوف هياخد وقت قد ايه. انا برضه هوقف الايه، ال الفيديو، لانه هياخد حوالي 3 او 4 دقايق. مفيش داعي ان احنا ايه نطول بيهم الفيديو، فخلينا نوقف الى ان ينتهي الايه، تسطيب الاس كيو ال سيرفر. خلاص التسطيب انتهى. الساعة 5:18، احنا كنا بادئين 5:16، يعني دقيقتين اتنين بالظبط. هنا بنقول له انهاء، وبنبدأ نلاقي ادي ايقونة البرنامج على سطح المكتب. دبل كليك، اول شاشة بتديك الصلاحيات اللي موجودة عندك. طبعا انت لو انت في الاول بتسطب، فطبعا انت عندك هتبقى نسخة تجريبية، فمش هيظهر عندك اي شيء من الايه، من اللي موجود هنا ده، ولا رقم نسخة ولا تاريخ انتهاء ولا صلاحيات. بنقول له البدء. طيب البدء هو هنا خلاص اتنصب كسيرفر. طب احنا هنا بقى المفروض بعد كده نعمل ايه؟ هنقول له بقى انشئ لنا ملف جديد، اللي هو الملف بتاع الداتا. فلما بنضغط هنا بيقول لك اهلا وسهلا بكم في معالج اعداد ملف محاسبي جديد. بنقول له التالي. هنا بقى بتحط اسم الشركة، ويمكن انا نسخته اهوت، قلت لك هنحتاجه تاني. نقول له مثلا مختار سوفت 2020. اسم الملف، اسم الملف حصرا لازم يكون بالانجليزي، ما ينفعش ينكتب بالعربي. طيب بس لازم الاول نختار المكان اللي احنا نحط فيه الفولدر بتاع الداتا. بنيجي هنا نستعرض الجهاز الكمبيوتر بتاعنا. انا ممكن اقول له هنا حطه لي على الايه، على الدي، وبختار ممكن انشئ هنا هو على الدي مجلد جديد واسميه، هنقول له المختار سوفت، او خلينا نسميه زي ما انا بسميه دايما. هنقول ان هو محاسب المختار، محاسب المختار شرطة كده. نقول ايه، حسابات مثلا كده، حسابات، عشان جوه بقى ايه اي حاجة هتنشأ جوه حسب الايه اللي انا هسميها، حسب الملف اللي انا هسميه هنا. طيب هنسمي هنا ايه بقى؟ لازم نحول انجليزي زي ما قلنا، انجليزي اهوت. ونقول له مثلا ممكن نقول ايه، مختار MOKHTAR مثلا 2020. طيب هو هنا بقى بيقول لك حدد الفترة المالية بتاعتك، هتبدأ من كام؟ هنفترض عادي انها من 1/1 زي ما هو البرنامج عاملها كده، لانه شايف السنة طبعا ان احنا في سنة 2020، فبناء عليه قال لك يبقى الديفولت من 1/1/20 ل31/12/20. هتبدأ مثلا من 1/10، بما ان بكرة 1/10 خلينا نقول 1/10/2020 تنتهي في 31/12/2020. هنا تختار العملة، طبعا بما اننا في الامارات هنقول له درهم اماراتي، ونقول له التالي. هنا بقى بتبدأ تختار شجرة تجارة عامة ولا مقاولات ولا حسب الشجرات اللي موجودة عندك دي. طبعا في حاجة او في امكانية انك ممكن تقول بدون شجرة خالص. بدون شجرة خالص يبقى في الحالة ديت انت يا اما بتصمم شجرتك على اكسل وتسحبها داخل البرنامج، او بتبدأ تصمم الشجرة على البرنامج نفسه. انا هنا عايز اقول ايه، بالرغم ان احنا مش مقاولات بس خلينا نقول ان هي مقاولات. هنقول له المختار سوفت ايه، هنختار لها شجرة مقاولات بناء. نقول له التالي. الموضوع برضه ما بياخدش وقت، يعني على السريع اهوت خلص الموضوع. طيب اول ما بتقول له بدء، هو بيطلب منك الايه، اليوزر نيم والباسورد. اليوزر نيم والباسورد هم ادمن ده الديفولت. لكن طبعا انا ظاهره يحيى ليه، لان انا كنت فاتح داتا قبل كده، قبل ما اعمل تسطيب مره تانية. انا كان عندي داتا كنت شغال عليها فعلا، ولكني حذفت كل شيء عشان اسجل هذا الفيديو. هقول له ايه، لا الغاء. اول مره كده لازم نقول له الغاء، وبعدين ندخل مره تانية. بص ظهر هنا بقى ايه، مختار اهوت.
انا نسيت اليو، نسيت اليو كتبتها ايه، مش مشكله، مش مشكله ايا كان طريقه الكتابه يعني. لان المختار عندنا بنكتب بالشكل اللي احنا شايفينه ده. حسب، بص، ام يو كي، مش ام او زي ما انا عملتها ام يو كي. تمام، خلاص. طيب بنختار احنا ملف الداتا بتاعنا هنا بقى، لا نقول له ادمن. ادمن طبعا انجليزي، احنا متاكدين ان هو انجليزي. ادمن. وضعنا للعلامه ديت معناها ايه؟ بنقول له كأن ما فيش يوزر نيم ولا باسورد. طالما دي محطوطه فهو هيظل مخزن هذه الايه البيانات. لو دي اتشالت يبقى في كل مره لازم ندخل نحط الايه، نحط اليوزر نيم والباسورد. داخل اهوت، البرنامج اشتغل، قال لك هو المختار سوفت التصميم 2020. طيب بنعمل ايه؟ عند اهم شيء دلوقتي خلاص البرنامج اشتغل، تقدر بقى انك انت تجرب البرنامج وتشتغل لفتره معينه. طيب خلاص البرنامج عجبك وعايز تشترك معانا، انت كل اللي بتعمله بتيجي هنا على حول البرنامج وتقول له ايه؟ طلب ترخيص. طلب ترخيص البرنامج. بتعبي البيانات، الاسم، الشركة، البريد الالكتروني، الموبايل، الدولة اللي انت فيها، اي ملاحظات تانية بتحطها، وبتبدأ تقول ايه؟ ارسال الطلب. الطلب بيجي لنا احنا على السيستم بتاعنا الخاص بالترخيص. طبعا في حالة انك انت بتتصل بينا من اي دولة انت فيها، وبنتفق على مدة الترخيص اللي انت محتاجها والقيمة، مباشرة بنفعل لك البرنامج، قصدي بدون اي عناء وبسرعة جدا يعني. طالما انت عندك انترنت، طالما انت متصل بانترنت، فالموضوع بيتم بمنتهى اليسر والسهولة. شيء اخير بقى، انا بعد ما اسجل هذا الفيديو ان شاء الله وارفعه على اليوتيوب، ان شاء الله هتلاقي تحت هنا كده الرابط بتاع هذا الفيديو. في شيئين اخيرين حبيت اشير ليهم قبل ما انهي الفيديو. هو موضوع بقى التفعيل، تفعيل البرنامج. احنا عندنا ممكن انك انت تقدر تستفيد من خدمات البرنامج، ممكن بشكل شهري بيبقى له قيمة معينة مدفوعة من قبلكم، ممكن بشكل سنوي بتكون طبعا القيمة على النظام السنوي أقل من القيمة بالنظام الشهري. يعني انت لو ضربت الشهر في 12 هيطلع السنوي أقل، في تخفيض. طيب لو وصلنا ان السنوي مناسب ليك، خلاص الشهري مناسب ليك، تقدر انك انت كده او كده. طيب لو حبيت توفر اكتر، ممكن انك انت تاخد 5 سنين. 5 سنين بتكون القيمة برضو اوفر بالنسبة لك عن سنة. ممكن طبعا عايز توفر اكتر واكتر، ممكن تاخد 10 سنين. الشيء التاني، انت النهاردة لو حبيت تستخدم البرنامج ضمن شبكة، طبعا احنا وضحنا ازاي وانت بتسطب كنت هتقول ايه؟ انا عايز جهاز فرعي مش سيرفر. لكن هنا هنفترض دلوقتي حاليا انا عايز اتصل بالشبكة. هتكون عملية الاتصال ازاي؟ ايقونة البرنامج عايز دبل كليك عليها. في الحالة دي انت محتاج تغير بقى السيرفر بتاعك، هيبقى سيرفر تاني خارج الايه، سواء خارج المكان اللي انت فيه او على شبكة داخلية. طب بنعمل الكلام ده ازاي؟ بنضغط هنا كده وبننشئ السيرفر هنا، وبنقول له ايه بالتعديل كده؟ هسمي السيرفر بتاعي وليكن شركة العنكة. شركة العنكة اهو، ده سيرفر شركة العنكة انا عايز ادخل عليه. ببدأ احط العنوان بتاع السيرفر اللي هو الاي بي ده على الشبكة الداخلية بتاعتنا. بتحط الايه، اسم المستخدم، هو عادة بيكون اس ايه، والباسورد بتكون بالشكل اللي احنا شايفينه ده. طيب في الحالة دي بنسيف السيرفر وبنيجي هنا نقول له ايه كده. شايف ايه اللي حصل؟ كنا على السيرفر المحلي كان فيه داتا واحدة اللي سميناها مختار 2020، حتى عشان نفكر ان انا غلطت بالايه في كتابة المختار. لكن هنا ده بقى شغل شركة العنكة، اقدر اخش عليه عادي خالص اهوت. طبعا في بقى يوزر نيم وباسورد غير ادمن. دخلنا عليه بنلاقي البرنامج عمل عندك تنبيهات، وطبعا التنبيهات عندك، وادي الشيكات، دي تنبيهات عن الشيكات مثلا. على السريع كده برضو نشوف
حاجة انا شرحتها مرات كتيرة في فيديوهات تانية، بس برضو مش هتطول الفيديو يعني، تاخد لنا دقيقة كمان فيها مش مشكلة. مثلا مؤسسة زي ديت لو انا عايز اشوف، طبعا هو هنا بيقول لك اهو ان المؤسسة ديت الشيك بتاعها مستحق اهو 30/9، وهنا رقم الشيك، وهنا البنك، وهنا ايه نوع الشيك ان هو شيك تحصيل، ووضعه ان هو معلق. لو انا حبيت اشوف صورة الشيك المشاركة، شايفين بمنتهى البساطة وبمنتهى السرعة، ادي سند الايداع وادي قبله صورة الشيك. بالشكل ده اي شيك عندي مثلا، وليكن هذا، خلينا نطلع الشيك من اللي علينا بقى، بلاش الشيكات اللي لنا. يعني ده مثلا ادي شيك سداد، احنا شفنا قبل كده شيك تحصيل، شيك سداد، ادي الايه، ادي قيمة الشيك طالعة للمورد بتاعنا، وده صورة الايه الشيك عندنا. لحد هنا بكون خلصت الفيديو، وان شاء الله الموضوع سهل وبسيط زي ما انتم شايفين. كان طبعا الاول الطريقة القديمة تعتبر اصعب، ولذلك احنا آه يعني حطينا في الترتيب عندنا او في الاعتبار ان لازم يكون في طريقة، او لازم تكون في طريقة اسهل للتسطيب، والحمد لله ان احنا وصلنا لها، وبناء عليه انا بعمل هذا الفيديو اليوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.